غادي يكونوا بحال الحزام للمدينة الجديدة، وكيتموقعوا في الشطر الجنوبي ديال مدينة القنيطرة. هاد المدينة الجديدة غادي تضيف واحد القيمة كبيرة للمدينة وتزيد من الجاذبية ديال السكن وديال الاستثمار. الأحياء بحال أليونس مهدية كما كتعرفوا فهي كتوفر بزاف ديال المرافق بحال المول المهدية وبزاف ديال الخدمات اللي الناس كتكون محتاجة. المناطق السكنية بحال تجزئة البحيرة والحديقة كتقدم واحد الجو هادئ وواحد البيئة مزيانة محاطة بالغابات معيشية مريحة. كذلك تجزئة حدائق حلالة والرياض فهي كتوفر منازل وفيلات بواحد التصميم اللي هو زوين، وكاينين مساحات خضراء وكذلك محاطة بالغابات ديال المعمورة. باختصار، القنيطرة كتشهد نمو ملحوظ في مجال العقارات، وهذا الشيء كيرجع للبنية التحتية القوية والمشاريع الطموحة بحال المدينة الجديدة ديال مدينة القنيطرة. هذا النمو كيعزز المكانة ديال.